بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وبعد أطلب منك أن تزوجني موكلتك البكر الرشيد إسراء علي على كتاب الله وسنة رسول الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى الصلاة والسلام بين عاجله وآجله والله على ذلك شهيد. زوجتك موكلتي البكر الرشيد إسراء علي على كتاب الله وسنة رسول الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى الصداق المصمم بيننا عاجله وآجله والله على ذلك شهيد. قبلت منك زواجها بنفسي وبنفسي على كتاب الله وسنة رسول الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. قولوا بقى العروس المبارك الله لكما بارك الله لكما وبارك عليكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير وجمع بينكما في خير بارك الله لكما بارك الله لكما وبارك عليكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير وجمع بينكما في خير بارك الله لكما بارك الله لكما وبارك عليكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير